Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Donc, on va poursuivre la partie de le BFS, parcours large jour. Donc, il y a donc, le parcours en large jour, on peut faire encore mieux. Donc, comment? Donc, donc, on va utiliser la table. Donc, la table qui va contenir donc, des éléments de type structure. Donc, la structure va contenir trois champs. Donc, cet algorithme 2 est utilisé pour stocker les résultats pour une autre exploitation. يعني ديك le résultat donc اللي غتعطينا l'algorithme غنستعملوها في d'autres exploitations. OK في d'autres algorithmes كما قلنا ديجا باللي سميتو le parcours. Donc c'est une opération élémentaire sur les graphes. ممكن نستعملوها باش donc نديرو نخدموه بدوطخ الغوريثم. اوكي دونك سي سا. دونك في هذا الباركور اش غنديرو؟ دونك شاك سومي غنبقاو نعطيها واحد الكولور. دونك غنعطيو بلون دونك بور توت لي سومي كي سون نون ديكوفير. اوكي دونك يعني مازال ما وصلناش لديك السومي غنعطيوها بلون. الا وصلنا للسومي غنعطيوها كري. دونك الا وصلنا دونك لا درنا لا فيزيت لهادوك لي سكسيسور كاع نتاع سميتو نتاع السومي تنحطو فيها نوار في الكولور. دونك سي سا الالغوريثم اش خاصها في لونطري خاصها الكراف وخاصها لا سورس. دونك خاص تعطيني لا سورس وتعطيني الكراف. دونك انا غنحسب لوردر ديال الكراف بواحد لا فونكسيون كي كالكول لوردر دو كراف. ابري سا خاصني نديكلاري هاد لا طابل مارك دو تيب ستركتور ونديكلاري واحد الفيل. كما قلنا الباركور لارجور اون اوتيليز واحد لا فيل. اوكي دونك لا بروميير شوز خصك initialiser ديك لا طابل ماركي. Donc la table marquée, les éléments de là, ce sont des structures. Des structures, trois champs. Il y a le couleur, le pair ou la distance. Mais le couleur, on va le en blanc parce que non découvert. Mais le pair nul. Donc maintenant, on le pair de chacun. Ou la distance 0. Donc la distance à partir du source. Ok, de la source. Donc on va infini. Donc tu as après ça. تمشي لك لا سورس لا كولور ديالها غتحط فيها كاري باسكو سي دو كوفير. دابا راه درنا لها لا فيزيت غنحطو كاري. نمشيو لا ديستانس. دونك لا ديستانس من لا سورس سي زيرو. دونك سي سا و تنحطو هاد لا سورس تنحطوه في الفيل. فوالا اي طونكو الفيل نون فيد. دونك ما حط الفيل اي نون فيد دونك فيه دي سومي اون فا فيغ سا غنديفيليو. Donc on va défiler هنا سي الفيل سي با فيل. دونك غنديفيليو من الفيل. دونك ونحيدو لو سومي هاديك السومي اللي كاينه في الفرونت. دونك كيما تعرفوا الفيل سي دونك لو بروميي اريفي بروميي سيرفي. داك الاول اللي اجوتينا غنحيدو. دونك غنحيدو نيتو نمسحو صافي باش نحيدو هاد البارتي. دونك غنحيدو وغنمشيو لي سكسيسور ديالو كاملين غنشوفو. Pour chaque successeur du U, غنشوفوا واش نون ديكوفير يعني فيه الكولور بلون. الا فيه الكولور بلون غنحولو للكولور الكري والبير نحطوه راه U. وبالنسبه لا ديستانس هي لا ديستانس U ديال U بلس 1. دونك الا كان بدينا بلا سورس ولقينا واحد السكسيسور دونك داك السكسيسور بالنسبه لا ديستانس من لا سورس لداك في راه سي 1. هي غنزيدو هاد زيرو نزيدو عليها 1 دونك غتعطينا 1. فوالا دونك سي سا. وهداك ديك السومي ملي نديرو لها ديكوفير تنحطوها في الفيل. فوالا دونك نديرو هادشي كامل بالنسبه لي سومي كاملين. ملي نساليو تنجيو لهاد البارتي تنديرو ماركي U. هنا سي U encore فوا دونك الفوت فرابل سي U بوان كولور نوار باسكو هاد U راه درنا لا فيزيت ديال هادوك لي سكسيسور ديالها كاملين. دونك تنحولوها لنوار. دونك سي سا هو تبقى تريبيتا هادي بوغ توت لي سومي تا يكون هاد الفيل فيد. اون فوا يكون الفيل فيد يعني راه درنا لا فيزيت نتاع توت لي سومي. دونك سي سا سي سا بالنسبه للالغوريثم. هاد الالغوريثم غنديرو لها لامبليمونطاسيون باللونغاج سي وغنمشيو
نرجعو دابا لهاد لابارتي ديال البروميير الغوريثم. اوكي هادي دونك هاد الالغوريثم كنا درناها كوم سا. دونك كاينين دي سبيسيفيكاسيون هنا لتحت. قلنا on utilise une file de taille n plus 1 où n égale à x, c'est-à-dire le nombre de sommets. On associe à chaque sommet un numéro. Donc خاصك chaque sommet خاصك تعطيها واحد لو نيميرو. باغ اكزومبل هادوك لي سومي ديالك سو دي شيفر دي في، مثلا رشيدية، تنغير، رابعة، مكناس. دونك هادوك لي في غتعطيهم كل وحده تعطيها واحد لو كود. دونك باش تسامبليفي لي شوز ولا غاسين تبقى تعطيه واحد، هذاك اللي غتبدا منه غتعطيه واحد. فوالا دونك بالنسبه لهاد لي سومي ماركي ا بارتير دون كوش سي اي اورون le numéro n plus 1. Donc ça c'est pour les couches. Donc on va découvrir les couches après. Donc كما تشوفوا ici هاد marqué y marque x plus 1 بحال واحد لا ديستانس ولا بحال نقولوا لي كوش. دونك باش نعرفوا لي كوش دونك هادوك لي y qui sont successeurs de x كلهم غيكون عندهم x plus 1. دونك هاد مارك x plus 1 كلهم. دونك باغ اكزومبل هذا سي 1 دونك هنا سي 1 plus 1 سي 2 كلهم غتكون عندهم هاد مارك 2 2 2 2. اوكي دونك يعني راه ils appartiennent la même couche. دونك بالنسبه لي couche on va découvrir après. Donc ok donc on va faire la vidéo qui vient. On va faire l'implémentation ديال هاد السومي ديال هاد الالغوريثم. كما قلت لكم خاصنا الجراف وخاصنا السورس، خاصنا هاد لا ستركتور. دونك لا ستركتور اللي فيها 3 شون، خاصنا واحد الفيل. دونك الفيل voilà et on va faire la traduction de tout ça en langage C. Donc c'est simple, c'est pas quelque chose de grave. Et après غنشوفوا الباركور en profondeur باش نمشيو لدوطخ الغوريثم. دونك سي سا. ما تبخلوش علينا بواحد جيم سبسكرايب الا مازال ما درتوش سبسكرايب، زر الجرس باش يبقى يوصلكم الجديد ديالنا. و على بروشين ان شاء الله. بون كوراج.